البطولة امكانياتها كبيرة، ولكن احنا كان في ناس مش عايزانا نوصل final، والناس معروفه، معروف اللي كانوا مالين الملعب دول. والماتش اللي فات وماتش بنين كان في ناس ليها نصيب، ليها دور كبير ان احنا ما نوصلش. فانا قلت لعيبتي، انت عارف معنى كده ايه؟ انت بعبع افريقيا، انت بعبع افريقيا، انت احنا الاسود، احنا الفراعنة اسود افريقيا واسود العرب. في كل المجالات. انا فخور ببلدي، فخور بالسبع نجوم اللي احنا 7 star، yes، 7 star. دابا شكون هما هاد الناس اللي مباغيكش توصل لل demi-finale؟ واش حنا مغاربة غنشجعوك انت باش دوز demi-finale؟ حنا مغاربة راه ما كرهناش تخسروا بجوج، ما يدوز حتى واحد فيكم. حشومه صاحبي، عيب. niveau كي داير اصاحبي. مدرب اصاحبي، هذا مدرب راه عمرو كان مدرب اصلا اصاحبي، والاخرين خارجين كيديروا زعما سبعة الالقاب. زمان كان يجيبوا الحكام في البطولات الافريقية لينا والاندية تانية، مش احنا بس، ونقعد مع الحكم. وانا كنت بقعد مع الحكم ككابتن. الحكم يقول لي عايز ضربه جزاء ولا تطرد لعيب، ومعايا الادارة ومعايا مدير الكورة ومعايا مدير اداري قاعدين معايا، اختار ايه؟ لا استنى، مش فاهم دي. يعني حكم يقعد معاك، انا يقعد معاك بس زمان الحكام. انا بغيت نعرف واحد الحاجة وحده، والله الا بغيت نعرفها، علاش جميع المنتخبات اللي خرجوا في هدوء، ما داروا حتى شي réaction، حتى شي حاجه؟ وبالعكس بحال الاتحاد الكاميروني حتى مشى لبلادو وصيفطوا واحد الرسالة للجامعة الملكية على التنظيم وعلى الكاف وعلى المجهودات اللي دارات وبزاف د الحوايج. الا هاد المصريين والجزائريين، وكنت عارف في الاول حيت الناس اللي كانوا كيشجعوهم، هادشي راه ما جاش من فراغ، هادشي جا d'après واحد l'expérience كانت عندنا معاهم، لا مع الفراقي ديالنا، لا من الوداد، لا من الرجاء، لا من الجيش، لا من الماس. لا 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 لا، هاد les matchs اللي كنتي كتلاقى معاهم راه يربحوك، يجيو يسلموا عليك ويقول لك انت خونا ومرحبا بك وهادي وكذا، ولكن اللي خسروا كيتسيفوا عليك، يعيروا الحكام، يعيروك، يعيروا الوالديك، يجبدوك انت ويجبدوا. هادشي راه باقي في المغرب. راه فاش غيمشيو المغرب على الله شنو غيقولوا ثاني؟ مصر ام العرب، مصر هم الاسود. اسير كنت تحشم معنا عراضك، سير. كان في هجمات كثيرة من الناحية والاعتماد على الناحيه. خويا ديك العربية ما كنفهمهاش والله، اسمح لي، صعيبة ديالي، صعيبة صعيبة هادي.